سي أدم مدادي معك موقع الجديد الآن. جينا عندكم باش توضح لي تعطينا مجموعة ديال التوضيحات على واحد الفيديو كان ظهر هاد الأيام كيبين على أن كتبينوا فيها أن أحمد أبو خصيب يقوم بابتزازكم بمبلغ مالي مهم وأشياء أخرى. ما رأيكم في ذلك؟ كما وضحت لك بعض الإخوان أنا غنحاول نقوم بالتوضيح بشكل سريع. فحنا لابد أن نوضح لكم كيفاش بدا هذا المشروع الشباب، لأنه في الأول نتوما عارفين أنه حنا جينا في البداية علاش التحقنا بالأحزاب هذه السنة هذه، لأن حنا شفنا راسنا كفاعلين جمعيين في المدينة الجديدة، شفنا راسنا بأنه باش نقدروا نعطيو ان بلوس أكثر من هادشي اللي نعطيو اللي كنا كنعطيو في هاد السنين هذه المدينة ديالنا والشباب ديالها. يعني خلينا نقرر أنه حنا خصنا نضمنوا الحركة السياسية باش نقدروا نوليو حنا كشباب ندخلوا في السير السياسي المدينة ديالنا وناخذوا يعني المصير ديالنا بيدينا، ونكونوا حنا كشباب نمثلوا الشباب في يعني في ريونيون في المجلس ديال المجلس هذه. فبالنسبة للمشكل اللي واقع فهو بدا بصراحة ديرنييرمون، علاش انه اللي خصنا نشوفوا في البداية يعني كيفاش جبنا هذا الحزب هذا. يعني في البداية انا مع السيد ابو خصيب والابن ديالو جاو عندي قالوا لي يعني غنحبسوا هذا الشيء اللي داخلين مع الاحزاب الاخرين وغادي نمشيو نشوفوا لينا نجيبوا شي حزب ونديروا حزب شاب اللي فيه غير لي جون ما بين 18 عام حتى 35 سنه، ونحاولوا نبداو واحد المشروع اللي غيدوم واحد السنين طويله ونخدموا على الاستمراريه وما نخدموش غير هذه الانتخابات هذه. والهدف كيف ما قلت لك الاولى هو انه خاصنا ندفعوا واحد 4 ولا 5 ديال لي جون باش ندخلوهم كشباب المجلس البلدي باش يكونوا هما الصوت ديال الشباب ديال المدينه الجديده. فملي مشينا المره الاولى عند السيد خالد الامين العام للحزب ديالنا الفضيله اللي الحمد لله قبل علينا كشباب ما عندنا فلوس ما عندنا وقبل باننا وعطينا مسؤوليه حزب المدينه الجديده. فهو فاش مشينا عنده انا والسيد ابو خصيب والابن ديالو يعني رجعنا ان عطينا السيد ابو خصيب هو اللي خد المسؤوليه ديالنا، لانه هو اللي ساعدنا باش جبنا هذه التزكيه هذه. وفاش جينا للمدينه الجديده هو كان الدور ديالو هو انه كيف ما تفاهمنا مع السيد خالد هو ان السيد ابو خصيب غادي يتنتخب في البلديه وغادي ياخذ المسؤوليه ديال المجلس الاقليمي باش انه غادي يتكلف بالتنسيق مع الدوائر الاخرى ديال الاقليم باش يعطيهم تزكيه باش اللي بغى يدير شي ترشيح باسم الحزب ديالنا. واننا انا والابن ديالو محمد ابو خصيب ان حنا اللي غنتكلفوا بالكتابه المحليه للمدينه الجديده كشباب، وغادي نحاولوا نجيبوا معنا شباب من جميع يعني من جميع الفئات، يعني لا بالنسبه لهذا يعني ملتحي لهذا متشدد لهذا شاب في حالنا لهذه بنت الناس لهذه واخا تكون اي واحد يعني واحد ولا وحده واخا يكون خارج الطريق ما خاصناش نهمشوهم، خاصنا نجيبوا اي واحد اي شاب في جديده ونحاولوا نجمعوا هذا الحزب ديالنا ونوريونطيوه باش نخدموا في العمل السياسي اللي هو اهم من كل شيء في هذه المدينه. وهذا الشيء اللي كاين بدينا الخدمه ديالنا هذه قمنا بتاسيس يعني المكتب الاقليمي اللي سويت لهذاك لا ريونيون الجمع العام اللي فيه قررنا بان السي محمد ابو خصيب يكون هو الكاتب الاقليمي وانا بشخصي السيد المديري الكاتب المحلي والابن ديالو محمد ابو خصيب الكاتب الاقليمي للشباب الاقليميه، والسيد اشرف السكوني ككاتب للشبيبه المحليه، والسيد انا عطاكا مسؤول على الكتيبه على المكتب ديال المراه. فكاين الخدمه ديالنا بدينا غادي يعني بفضل ديك الحمله الشرسه اللي درناها في الاعلام وعلى مستوى صفحه الفيسبوك. فالحمد لله جاونا بزاف ديال لي كونديداتور ديال الناس اللي بغاو ينضموا للحزب ديالنا، اللي بغاو يدخلوا للمكاتب ديالنا المكاتب الشبيبه والمكاتب المحليه الشيء اللي بغاو ينخرطوا معنا في الحزب باش نكونوا من المؤسسين ديال الحركه هذه اللي هي بدورها سيتون يعني بدورها هذه راه واحد الحركه اللي ما عمرها كانت في المغرب واللي حنا كشباب بلاد جديده بناها في جديده. علاش؟ حيت حنايا اصلا فكرنا بانه التغيير ما عمره كيجي من الفوق، ديما التغيير كيجي من التحت، وحنا كشباب اللي بامكانيات متواضعه وكذا قررنا باش حنا نبداو بالتغيير من نفسنا نغيروا من نفسنا باش نحاولوا نغيروا شي واحد. فيعني مع الوقت يعني كان لابد اننا خاصنا نديروا تشكيل ديال المكتب المحلي، يعني
يوم بعد يوم كنقول للسي ابو خصيب خاصنا ندافعوا كيولي غدا والى به في 3 ايام فاش كيقول لي لا راه الامانه ديال المكتب ديال الرباط الرئيسي اللي هو قال لهم بلي كونفوا ما بقاوش التاسيس ديال المكاتب المحليه وبلي دابا كنخدموا على الانتخابات. انا فهمتها بحال بلي كونفوا راه بغا يدخل معنا الانتخابات وما عرفتش. المهم انا ما بقيتش نطمئن. علاش؟ حيت انا يعني انا والاشخاص اللي معايا بزاف ديال الاخوان اللي تقريبا كنا جمعنا شي 120 120 شخص اللي انضموا لينا وبغاو مع الحزب، اشخاص اللي ثقوا فينا وبداو خدامين معنا على الحزب وعاطينا لاكارت ناسيونال ديالهم وورقات المسائل، وكتسناو باننا حنا نعطيهم واحد الورقه اللي كتدل على انهم هما يعني فون بارتي من هذا لو بارتي، يعني شي ورقه كتدل على انهم اعضاء من هذا الحزب على الاقل. الناس يوم بعد يوم كيقولوا لي بغينا ورقتنا، بغينا نعرفوا بلي حنا راه هادشي خدامين على راسنا، ما خدامينش شي واحد يقول لهم انا اليوم خدام نعطيكم ورقه ديالكم. الوغ هادشي اللي اضطريت انا سميتو ندور مع السيد القاسم على هادشي هذا، وبالتالي يعني بعد ما نديرو واحد الايام ولا يوم بعد يوم كل مره كيجي عندي شاب ولا شابه كيقول لي السي ادم حنا غنمشيو في حالنا حيت كذبتي علينا. قالوا لي كذبت عليهم حيت قلت لهم حنا حزب الشاب الوغ كو معنا السي ابو خاصي تبارك الله في شحال من عام كيقولنا حنا كنا كنتسناو كنتو الاشخاص اللي معنا كانكم نتوما اللي غادي تسيروا لنا هذا الشيء هذا ونتبعوكم، الوغ كنا راسنا تابعين واحد اخر. هذه الهضره اللي جات لي يعني هذا السبب بداو الناس كيمشيو بحالهم. مشيت عند السيد قلت ليه السيد ابو خصيب راه خاصنا ندفعوه هذه حيت الناس كيمشيو بحالهم هذه، وهو ما تقبلش ان الناس كيمشيو على قبله. وفي التسجيل اللي عندي انا لوريجينال يعني كلشي باين، هو كيقول انه اي واحد ما بغانيش ما عندي ما ندير به. دونك حنا الناس اللي جاو عندنا ما جاوش على قبله، الناس جاو على قبلنا حنا كشباب وجاو على قبل الحزب يعني بالمنظومه ديالو وبداك الشيء كيكون الحزب ديالنا وبداك الشيء اللي امنا به حنا مجموعه هو ولا رجال على الشباب ديالنا. ف اللي كاين هو انه في الاخير يعني ملي ما تفهمناش اللي كيقول لي هو ابتزني وقال لي بلي انا وعدتو ب 20 مليون سنتيم فما فوق و100 كاسكيطه و100 تيشيرت ونكري الدار شهرين. ما يمكنش هادشي يا بابا. واش انا كشاب نحط 20 مليون ولا نقدر نحط 20 مليون؟ ما يمكنش. 100 كاسكيطه 100 تيشيرت في المستطاع ولكن نكري شهرين في المستطاع. ولكن ماشي تفهمنا النهار الاول تفهمنا على اساس اننا واحد الحزب غادي ندير بالاستمراريه. ملي كنقول على الاستمراريه يعني اننا حنا خصنا نكريو واحد المقر لمده طويله باش نخدموا على واحد مده سنين. علاش لا للابد تنموتوا؟ علاش لا؟ فهو في الاخير كيقول لي نكري شهرين، يعني شهرين بمعنى غنديروا انتخابات ونسدوا الحانوته. هنا ولينا في الخدمه ديال الناس اللي حيدوا الدكاكين الانتخابيه في اطار الانتخابات. فهو بالفعل انا نهار الاول فاش لاقاو معايا قلت لهم غادي نمول قدر المستطاع وانني غادي نقلب على بعض المحسنين وبعض الاشخاص اللي كنعرفهم انا اللي غيتعاونوا معنا، اللي هما اشخاص ما عندهم حتى علاقه بالسياسه وغيتعاونوا معنا حيت هما الناس تثقوا بينا وامنوا بداك الشيء اللي حنا كنديروا فيه وبغاو يعاونونا. الفائده بس كيقول لي داكشي 20 مليون كذا هذه المهم. انا بالنسبه لي داكشي راه واضح والتسجيل راه كاين. السيد كيقول لي غادي تجيب 20 مليون وهذه جبتيهم انت البروميي. الوغ كو الهدف ماشي هو انني انا نكون الاول ولا الثاني ولا الثالث ولا الرابع. الهدف هو اننا حنايا خاصنا ندخلوا واحد 4 ولا 5 الناس سميتو. انا اصلا الا كنت الاول ما غنفع لي والو، حيت الاول باش يكون الاول يعني البوفوار هو انه خص الاول خص يكون ضامن راسو ان الناس الاخرين اللي غياخذوا المقاعد في المجلس غيصوتوا عليه باش غادي يولى هو الرئيس ديال سميتو. الوغ اننا ما غاديش نتمنى رئيس، انا غادي غير باش ناكومباني انا والناس اللي معايا باش نحاولوا نطلبوا بينا واحد 4 الناس باش نمثلوا هذا الشيء. يعني هنا ما كندويوش على الاول ولا الثاني. الوغ انا بالنسبه لي هذا هو الامتياز. بالنسبه لداك الشيء اللي خرج البيانات داكشي البيان الاول كيقول لك بلي هو قال لك كاينه تقارير يوميه كتقول بلي انني انا قلت لهم غندعمكم. الوغ حنا بالنسبه لشي ديال الفوز دوينا عليه قبل ما نقلبوا على التزكيه واللي قلناه راه قلناه وما يمكنش نكونوا قلنا شي حاجه قبل التزكيه ويكون ان رابور. وثاني حاجه هو ان التقارير اليومي
خصو يكون مكتوب، وخصو يكون الناس اللي حاضرين داك الاجتماع خاصهم يسميو الحضور ديالهم. انا من النهار اللي دخلت لهذا سميتو ما عمرني شفت تقرير كتب وما عمرني سميت بهذا شي تقرير، وانا كنتحداهم يجيبوا لي شي تقرير اللي انا سامي فيه حيت غير تكذيب وكذا. بالنسبه للسيد اللي عطى اللي دار هذاك الفيديو من الحزب هو السي سفيان، هو كمنسق. انا اول حاجه ما فهمتش كيفاش ممكن ان واحد جا جديده باش يمثل الحزب، يعني هو غير قادر على انه باش انه هو يدوي مع لابريس باش انه يعطيه هو واحد الابلاغ، اعطيها المنسق ديال الحزب. المنسق ديال الحزب اللي هو اليومنا هذا، يعني المكتب الرئيسي اللي كاين في الرباط عندهم ورقه واحده، هذه ورقه واحده فيها 7 ديال الناس. هذه ورقه واحده كتهم من التاسيس ديال المكتب الاقليمي، فيها 7 الناس اللي منهم انا والسي ابو خاص واحد المجموعه من الشباب اللي ما فيهمش سي سفيان. سي سفيان اليوم كيدوي على اساس انه سميتو هو انا جو خطا، انا ما مش انا كنظن انه ما عنده حتى شي ورقه اللي كتثبت انه المنسق ديال الحزب. وانا بالنسبه لي واحد اللي قارئ وواعي وكذا وباغي يمثل الحزب خاص تكون عنده لوطاس باش انه يدوي اسم الحزب قدام لابريس، حيت مادام ما طلعش قدام لابريس لانه خايف ان لابريس طرح عليه شي اسئله اللي هو ما يقدرش يجاوب عليها. وبالنسبه قال لك المساومه والاغراءات، هذه شي حاجه اش غنقول لك قبل ما نقول لك شي حاجه عاديه، هو ماشي مساومه ماشي اغراءات. حتى واحد ما اقترح عليا الفلوس ابدا. انا كنا كفاعل جمعوي وعندي الناس ديالي وكذا وهذا، ولانه الحمد لله بنيت في هذا السنين بنيت واحد ليماج ديالتي الحمد لله. الناس كيشكروني عليها حيت كنتعاون مع لي زاسوسياسيون، كنتعاون مع الشباب، كنحاول ندير شي ديال السوسيال الحمد لله. فشي حاجه عاليه انه اي واحد بحال شي حزب في جديده غادي يقلب لدوك الناس اللي مزيانين في المدينه باش يحاول يضمهم عنده الحزب ديالو باش يحاول يجر الاصوات. بطبيعه الحال عادي ان جاو عندي الكثير من الناس من الاحزاب، جا لي الشاب المحلي للاحزاب اجتمعت معهم، وكاين اللي اقترح عليا السيزيام، كاين اللي اقترح عليا الدوزيام، كاين اللي اقترح عليا الكاتريام. ولكن المهم هو انني انا ما قبلتش حتى مقعد من ديك المقاعد اللي عطاوني. علاش؟ حيت انا ما كيهمنيش المقعد، انا اللي كيهمني هو انني انا بغيت نبني واحد الكونسيبت اللي هو جديد، واحد الكونسيبت شبابي، واللي بيه غادي حنا الشباب اللي غنكبروا مع هذا الحزب وغنتثقفوا مزيان في السياسه وكذا، باش نتمنى ان شاء الله واحد 6 سنين ولا 12 عام في اطار هذا الحزب هذا، يعني غنكونوا مواجدين باش اننا نكونوا رؤساء ديال المجلس البلدي. علاش لا الحمد لله الناس قارين معين من حقهم ومن الواجب ديالهم انهم يطبقوا هذا الشيء. وبالنسبه اخر حاجه هو انه بالنسبه للبيان كيولي الطرح ديالي، انا ماشي مشكل، انا اذا كانوا يغضوني ما كاينش المشكل. انا حيت انا امن بواحد الحاجه، هو انه هذاك السيد كيف ما قال لي قبل شهرين يعني انه غيدوز انتخابات وغيطلق الحزب. انا مستعد نخليه يدوز انتخابات، وغادي نمشي نحاول نشوف قبل الناس السي الخليلي او الحزب، وغنعاود نجيبو وغنعاود نحل المقر وغنعاود نجمع الدراري وغنخدموا في اطار الحزب. خارج الانتخابات غنخدموا كحزب وغنديروا العمل السياسي كما يجب وبطريقه نزيهه، ويعني كيف ما كينشاروا الناس من الشباب بحالنا اللي الحمد لله نزيهين وواعيين وهادشي اللي كاين، ولا لا يحشمنا مع الناس اللي يستيقظوا شغل. نبقى واحد السؤال، هو داك الجزء اللي تم تقطيعه من الفيديو، واش تم التقطيع على اساس انه ضد او لا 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 انا نقول لك شنو كاين. انا بصراحه بالنسبه لي شخصيا انا ما بارطاجيش والو، انا ماشي انا اللي درت اللي سي با موا كي مي اون لين هذاك لا فيديو، هي ماشي فيديو، هي تسجيل صوتي وداروا مع الصوت ديالو باش يحطوه في اليوتيوب. انا التسجيل الصوتي سجلوا الصديق ديالي اللي هو ملي شاف داك الاستعمار حاول باش يحميني، حاول انه ياخذ التسجيل الصوتي باش يبقى باش يحميني انايا، والحمد لله يعني هذاك التسجيل الصوتي هو اللي خلانا وصلنا لشي فضحنا هذا الفساد هذا. فالتسجيل الصوتي انا اول حاجه درتها هو انني فاش دخلت يعني ارسلته لمجموعه من الاصدقاء ديالي في الفيسبوك، تقريبا واحد 12 ولا 13 صيفطوا لهم باش ناخذ الراي ديالهم. وكشباب دراري راهم تبارك الله عليهم كيعرفوا داكشي ديال الميديا وداكشي ديال المونتاج، راه صايبوا لا فيديو وحيدوا من غير داك الاجزاء اللي فيهم يعني
الهضره الخايبه ولا شي سميتو، حطوا المفيد. والمفيد هو انه في لي دو زونجسترومون اللي كاين في سميتو ولا اللي عندي دابا في الهاتف الشخصي ديالي، لي دو انجسترومون كيفيدوا انه السي ابو قاسم كيقول لي نتايا وعدتينا ب 20 مليون وهذه وهذه وهذه، يا تجيب 20 مليون و100 كاسكيطه و100 تيشيرت وتشري ليا شهرين، يعني نعملهم ليه هذا على شي زاز بحداتو، جيب لي هادشي تاخذ البروميي، انا البروميي اش كندير به البروميي؟ انا كاتريام اسيدي وولدك طلع دوزيام وهو يجيب 20 مليون. ما يعني انا بالنسبه لي المضمون ديال التسجيلات بجوجهم هو انه السيد يبتزني باش نعطيه 20 مليون ديال السنتيم، وهادشي الاخر ماشي مهم مقارنه بداك المبلغ اللي طلب لي، حيت انا ما يعني اللي اشار يعني الغضب ديالو اللي خلاني انني درت هذه الحركه هذه وبغيت نفضح هذا سميتو، هو انه ما بغاش يوضح لي علاش بغا هاد 20 مليون. يعني ما قالش لي واش انه باش نستعملوها في الحمله ديالنا ولا كذا، اللي عطاني 20 مليون كنت غنمشي نخدم بها في العروبيه في الحمله في العروبيه، ولا بغيت نشري بها دار ولا نعرف غير لا ما عطانيش علاش بغا هاد 20 مليون. فاللي كاين هو هذا، وكنشكركم.